السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد. صباح الخير، صباحكم سعادة وحب كده يا رب، ومعطر كده برضا الله. النهاردة بقى امبارح كان عندنا السوق، فجبت بقى خزين البيت كله بالخضار وقلنا نعمله سوا. عملت لي سندوتش كده وكوباية نسكافيه، وكنت جايبة فسختين ورنجتين كده، قلت اما اشوف هعمل ايه النهاردة. اول حاجة كده غسلت الخضار، غسلت قصدي الفاكهة. زي ما انتوا شايفين كده، كنت جايبة كرنب وجايبة خضرة وجايبة سبانخ وكان في قلقاسة كنت جايباها وحطاها في التلاجة وما عملتهاش، فخفت لحسن تبوظ. قلت برضو ما كيسها كده واحطها في الفريزر، وقت ما احتاجها اطلعها واعملها. وجبت الطماطم رخصت، بقت ال3 ب10، فجبت لي شوية كمان. قلت كل ما الاقيها رخيصة او ممكن يعني الوقت متاح ان انا اجيب شوية احطهم في الفريزر اجيبهم، يعني ما بتخسرش، بل بالعكس بتنجزك جدا وبتبقى كويسة جدا معاكي. يا جماعة اللي ما اشتركش في القناة يشترك عشان يوصل لكل جديد كده، ولا عشان نتكلم مع بعض كده. اذا كان يعني المحتوى بتاعي عاجبكم فاشتركوا معايا في القناة. انا اكتر المشاهدات اللي بتجيلي ان هما بيجوا يشوفوا الفيديو ما بيشتركوش، ولا حد بيعمل لايك. اعملوا لايك. ده سمك كنت جايباه من السوق. يعني هو مبرومة بس صغننة شوية، بس بصراحة انا بحبها فجبت نص كيلو بس. عندي برضو بنتي صغيرة بتحبها، وجوزي بيحبها مش قوي يعني بس بياكلها، فما رضيتش اكتر منها. كان عندي سمك مشط في الفريزر الكبير، منضفاه، فقلت هطلعه معاه. بس برضو ما كنتش عارفة ساعتها انا هطبخ ايه النهاردة، يعني كان كل تفكيري ان انا اخلص الخضار النهاردة، وبرضو سبحان الله ما قدرتش ان انا اخلصه كله النهاردة. دلوقتي خلصت الخضرة، وده قرموط بقى، ده انا جايباه ليا انا بصراحة ما اكلتوش بقالي سنين وهف عليا، فجبت واحد بس علشان انا اللي باكله، بس ما حدش بياكله في البيت غيري. مع ان والله جوزي زعق لي يوميها امبارح وقال لي انت جبتي ليه، انت ما تاكليش الكلام ده وكده يعني، بس انا بصراحة كان نفسي فيه. وبرضه نضفته وحطيته على السمك كده، وبرضه ما كنتش مقررة ان انا اعمل ايه. انا قلت يقضيها فسيخ ورنجة، يا اما لو في وقت ان انا اعمل السمك هعمله النهاردة. حتى السمك برضو اللي في الفريزر طلعته مطلعه المغرب، يعني المغرب قبل المغرب ما يدن بحاجة بسيطة كنت انا مطلعه السمك من الفريزر، والحمد لله يعني كنت منضفاه ومجهزاه وما كانش فيه مية ان هو يمسك في بعضه وكده، ففك معايا على طول. وشكلنا كده غدلنا دور برد. وبرضو اللي شجعني برضو ان انا اعمل السمك ان كان عندي حلة رز من امبارح، فقلت اعمل جنبها السمك بقى على طول وخلاص، لان ما كانش ينفع ان هم ياكلوا فسيخ ورنجة بالليل، وجوزي مش بيحب الفسيخ والرنجة. يعني انا قلت لو احنا كنا فسيخ ورنجة هعمل له هو كبدة، فقلت بقى نعمل السمك وخلاص. دلوقتي خلصنا السمك اهو، نضفته وركنته برضو، ما حدقتوش ولا عملت حاجة لاني ما كنتش مكررة. بدأنا بالطماطم. الطماطم دي يا حبايبي انا كنت جايباها 3 ب10. جبت بسم الله الرحمن الرحيم، جبت 15 كيلو. عملت بقى منهم تقلية ومنهم صلصة. دلوقتي بقى انا حطيت الحلة على النار عشان اعمل التقلية. دورت على اعلى شعلة عندي عشان تنجز برضو معايا. حطيت شوية زيت كده محترمين، وحتتين دهن، ومعلقة سمنة كبيرة. والكبة دي الحمد لله هي اللي بتنجز يعني. فرمت لي البصل بسرعة، على ما الدهن ساح في قلب الزيت والسمنة كان البصل اتفرم. حطيته جنبي على النار وهو بيستوي كده، قمت قعدت اشوف اللي ورايا. البوتاجاز جنب الحوض، بديله تقليبة كده واشوف انا بعمل ايه.
انا مسرعه الفيديو ده جدا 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 فوق ما تتخيل والله، ويعني وماسحه منه حاجات كتير جدا عشان برضو الوقت ما يبقاش طويل عليكم وتزهقوا مني. ويا رب اكون خفيفه على قلوبكم كده. اعملوا لايك بقى، يلا اللي فاضل معانا لحد دلوقتي يعمل لايك. بدأنا بقى في الطماطم. اول حاجه كنت باخد الطماطم اللي انا هعملها للتسبيكه الاول عشان البصل هتحمر بسرعه. خدت حوالي 5 كيلو كده للتسبيكه منهم. اول حاجه كده غسلتها كويس وبعدين ضربتها في الخلاط. كل شويه بدي للبصل تقليبه كده علشان ايه العين لما بتكون مش زي التانية عين مفروشه كده فبتيجي في النص كده فالبصله بتتحرق مني، لان العين بتبقى شديده في المكان ده قوي، فلازم ايدي فيها على طول. هو بصراحه كان يوم كنت حامله همه قوي، بس بصراحه بعد ما خلصت حسيت براحه ما تتخيلوهاش بصراحه. البيت خلاص خزنتي حاجتك ومليتي بيتك خير الحمد لله يا رب، ربنا يديمها نعمه يا رب. وراحه نفسيه بقى الحمد لله. كان واخد له شويه تعب بس الحمد لله الحمد لله، يعني النفسيه مرتاحه. دلوقتي عملت التسبيكه ودلوقتي بقى ايه بكمل تنظيف الطماطم بقى اللي هتتعمل صلصه. كانت الصلصه جميله جدا بصراحه، ودي افضل طريقه تعملي بيها الصلصه. دلوقتي خلصنا الحمد لله. نشيل بقى القشر بتاع الطماطم دوت، ننضف الحوض. خلاص الطماطم دلوقتي بقت جاهزه، احطها على النار. تسبيكه على عين وهي على عينها. نغسل بقى شويه المواعين دولت عشان ايه الدنيا هتتكركب معايا، لان استعملت مواعين كتير جدا، فبحاول بقدر الامكان ان انا ايه اغسل اول باول علشان ما الاقيش مواعين كتير. وبرضه انتوا ما تتخيلوش يوميها امبارح المطبخ كان عامل ازاي بصراحة. كان مطبخ. بس الحمد لله الحمد لله ربنا قدرني برضه ونضفته قبل ما انام، لان كان اصلا يعتبر ان في حاجات كتير برضه هتتعمل بكره، الخضار والكرنب ما قدرتش اعملهم، بس برضه نضفت علشان ان انا اصحى برضه ايه يعني النفسيه مرتاحه كده وانا بعمل بقيه الحاجه، لان انت لو صحيتي ولقيتي نفسك كراكيب نفسيتك اصلا هتتقفل لوحدها. دلوقتي جيت السبانخ بقى حطيتها كلها في الحوض كده وبقيت انقيها ايه ورقه ورقه كده، عشان برضو السبانخ بيبقى فيها حاجات كده وكده فلازم تتنضف ورقه بالورقه. وبشيل برضو العروق من تحت من فوق. احنا عندنا في البيت ولادي كلهم بيحبوا السبانخ الحمد لله، ودي حاجه يعني الحمد لله مفرحاني، فبحاول ان انا اكتر منها. والله النهارده وانا بحط الحاجه في الفريزر لقيت 6 اكياس سبانخ من السنه اللي فاتت. كنت بصراحه عايزه ان انا اطلعهم، بعدين الجماعه قالوا لي لا ما تطلعهمش سيبيهم، هما ما جرالهمش حاجه، هما كويسين واعمليهم الاول وسيبي دولت اللي بعدين. فقلت خلاص دلوقتي اتغسلت كويس اهي، تمسكها بقى اخرطها صغنن خالص علشان ايه تتسلق معايا. وفي برضو حاجه انا عايزه اعرفها لكم برضو، هي جت وقفت معايا بس برضو عشان انتوا برضو ما تغلطوش نفس الغلطه. ما تعمليش حاجه في حاجه سلستين، لان بصراحه البوتاجاز الحله الكبيره فكنت حطاها على البوتاجاز فكانت واخده مكان. فانا دلوقتي عايزه اسلق السبانخ عشان انجز، فقمت جايبه الغلايه السلستين، مع ان العين والله كانت واطيه جدا، يعني كنت موطيه عليها جدا بس برضو لسعت مني من تحت. فدي نصيحة مني ليكم ان انتوا ما تحطوش حاجة سلستين على النار فيها خضار او فيها اي حاجة بتعمليه، حتى لو فيها مية برضو هتلسع الحاجة من تحت. فده برضو علم ليكوا وعلم ليا، يعني برضو ان انا برضو اتعلمت ان انا مغلطش نفس الغلطة دي تاني. خلصنا دلوقتي السبانخ، جينا بقى على القلقاس. دي كانت قلقاسة كبيرة، كانت حوالي 2 كيلو ونص باين، فكنت جايباها علشان اعمل منها وقلت احط الباقي في التلاجة فما عملتش. فجيت بقى وانا بخزن وبحط برص الفاكهة في التلاجة وكده لقيتها قلت لا تعالي بقى، فطلعتها قلت بقى ايه خزين بخزين انضف كله واحط كله في الفريزر. دلوقتي انا خرطتها معاكم اهي، بحاول ان انا اخرطها صغنن مش كبير قوي.
يلا حطوا لايك، اللي محطش لايك يا جماعة يحط لايك، يلا. يلا بسرعة. مين بيحب القلقاس؟ انا بحبه بصراحة، وبحب اعمله باللحمة، بيبقى عامل زي الزبدة كده. بس عندي هنا ما بيحبوهوش. بس برضو بعمله وبقول لهم اللي مش هتاكلوه هسيبه لكم تاني يوم تاكلوه. بيضطروا ان هم ياكلوه علشان ما يباتش لتاني يوم. الخضرة كويسة جدا ومفيدة جدا للأطفال، بس انت عارفين بقى الأطفال. دلوقتي الطماطم خلاص استوت معايا، حطها بقى في المصفى. أحلى حاجة يا حبايبي والله ان انت تحطيها في مصفى وتسيبيها تصفي ميتها. كده ما بتضطريش ان انت تحطيها على النار تاني نهائي. المصفى بتنزل كل المية والسوائل اللي فيها. بتيجي انت بقى تضربيها في الخلاط وتقومي انت مصفياها. جيت ان انا احطها على النار ما نزلتش نقطة مية، ما احتاجتش ان هي تتحط على النار تاني. فالمصفى دي كويسة جدا جدا جدا. وبجيبت بقى الهراسة، ديت كانت هراسة عندي فلقيتها اتكسرت مني، فبصراحة منقذة جدا في ان انت بتصفي بيها الطماطم. الطماطم طبعا كانت لسه سخنة، فانا مش عارفة احط ايدي فيها عشان اصفيها. فالهراسة دي بصراحة احسن من الايد ان انت تحطيها فيها. عريضة، فبتحطيها بتنزل طماطم كتير، وبالذات الطماطم ديت كانت ماسكة قوي، لان هي ما فيهاش ميه، فكانت صعب ان هي تتصفى. فالهراسه بصراحه انجزت. شوف الطماطم يا حبايبي، ما فيهاش نقطه ميه. عملت الحله وتفضل شويه ما عايزين يتصفوا، قمت حطاهم في الغلايه وحطيت فوقها المصفى وصفتهم. ما شاء الله على الطماطم. وحطيت لها بنجرايه. هي بنجرايه واحده حطيتها على كميه الطماطم كلها، كل ما اجي اضرب شفشه احط له حته صغيره. دلوقتي انا حطيتها على النار يعني ما كملتش دقيقتين اتنين وطفيت عليها، لان انا ما لقيتش ميه، لقيت حاجه عماله تبكبك كده وخلاص. كده خلصنا اول يوم. وعملت السمك بقى واتعشم، بصراحة ما قدرتش اصور السمك بقى والاكل وانا بعمله. فجينا تاني يوم بقى، صحينا الصبح صباح مشرق كده علينا وعليكم يا رب كده دايما. جينا بقى على الكرنب، مسكت الكرنب بقى. قلت بقى يلا نبدأ بقى. سلقته. نضفته كله الاول كده وطلعت القلب اللي كان فيه، عملتها في المخلل. في واحدة على النار، والاتنين دولت اللي انتوا شايفينهم. وعلى فكرة الخضار كله انا سبته لتاني يوم، مرضتش ان انا اعمله علشان كان سخن. كان في حاجات كتيرة سخنة، والقلقاس كان لازم يتصفى ميته خالص، يبقى ناشف قبل ما يتحط في الفريزر. وبرضو نفس الغلطة والله يا حبايبي، برضو الطبق ده سليستين كبير بنسلق فيه. برضو الكرنبة كانت تقيلة ضغطة، فحطيتها في قلب الطبق، برضو العين شديدة فقامت ايه لسعت الكرنبة. لما انت يا حبيبتي يعني مثلا حاطه الكرنب بتسلقيه واتسلق منك، يعني حاسه ان هو اتهرى منك سيكه كده، قومي حاطاه في ميه ساقعه، في ساعتها بيحيى تاني. اي حاجه تعمل معاكي كده بالذات في الكرنب لما تحطيها يعني بتدي لها صدمه كده، بتقوم تحيا تاني ومش هيتهرى منك. فانا اول رقه في الكرنب كنت ببص على الخضره وكده، فلقيتها ايه، لقيتها حسيت انها اتهرت مني لان هي بتبقى ضعيفه قوي، فقمت بسرعه قمت انا حطاها في ميه ساقعه. انما بعد كده بطلعه ايه حي شويه، لانه بيتحط في الفريزر، فالفريزر بيسوي لوحده. دلوقتي الورق الاخضر دوت بقى طبعا يعني شيء لابد منه، لان عندي ابني وجوزي ما بيحبوش الا الورق الاخضر، فما بستغناش عنه ابدا. عندي بنتي وابني التاني هما اللي بيحبوا الورق الابيض، اتنين اتنين كده، وانا يعني ما بيفرقش معايا الحمد لله. دلوقتي خلاص خلصت الكرومب، وبخرعه بقى علشان ايه احطه في الفريزر، بحطه على ايه دواير كده، ولما باجي اطلعه بقى بقطع انا براحتي. بس اهم حاجه يتصفى كويس، وقبل ما تحطيه ما يبقاش فيه ميه. الخضره بقى يا حبايبي انا غسلتها كويس امبارح، وقمت جايبه صينيه كبيره وقمت فرداها عليها على اساس ايه ان هي تصفي ميتها خالص. لان الخضره عشان تحطها في الفريزر لازم تكون ناشفه جدا ومفيهاش نقطه ميه ودبلانه كمان. فجيت الصبح لقيتها ايه لسه فيها ميه، بعض الميه كده، قمت واخداها مغيره الصينيه
وقمت حطاها في البلكونه. وقمت حطاها في البلكونه تصفي ميتها، يعني تنشف من ميتها، وكل شويه كنت بقلب فيها. ودلوقتي الحمد لله الحمد لله انجزنا. دلوقتي الخضره انا بخزنها معاكم اهي، بحطها في كيس وبضغط على الكيس خالص اطلع منه اي ذره هوا. زي ما انتوا شايفين كده الكيس ما فيهوش نسمه هوا ان هي تكون فيه كده، بتفضل خضره معاكي من السنه للسنه. طلعي الكيس بقى على قد الطبخه كده وتستعمليه، او ممكن تطلعي تاخدي منه حبه وتحطي الباقي في الفريزر عادي، ما بيحصلوش اي حاجه. بس اهم حاجه ما يكونش فيها ذره ميه ولا ذره هوا. والحمد لله عملوا شويه كويسين جدا. الخضره دي كنت جايباهم دولت ب10 جنيه. 10 جنيه خضره تنفعك طول السنه. كانوا بيبيعوا الرابطه بجنيه، والرابطه بجنيه كويسه جدا وكبيره مش صغيره. دلوقتي السبانخ اهي، دولت برضو كنت جايبه ب20 جنيه سبانخ، كانوا 6 ربط. برضو عملوا معايا 6 اكياس. لما لقيت في الفريزر كمان قلت خلاص 6 اكياس مع الشوية اللي في الفريزر وان شاء الله هيقضوني. انتوا عارفين الاولاد مش قد كده في الاكل برضو، فبحاول ان انا ايه ما اكترش في الاكياس عشان تبقى على قد الطبخة، ولسه هتحط خضرة وكده. والقلقاس برضو جم شوية حلوين، جم 5 اكياس كويسين جدا برضو، لان هما ما بيحبوش القلقاس قوي، فكل ما يهف عليكي كده برضو تعمليه وخلاص، مش لازم ان انا اخزن كتير ولا ان املي الحاجة في الفريزر. والتسبيكة هي ما شاء الله عليها، بصراحة التسبيكة دي بتنجز جدا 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 والله بجد. يعني لو كنت عملت اكتر من كده كنت هبقى مبسوطة برضو. وبرضو ما فيش مشكلة، انا ممكن اجيب تاني من السوق واعمل كمان شوية. بتنجزك جدا. مثلا انت محتارة على الاكل ومش عارفة تعملي ايه، بتقومي مطلعة كيس على شوية فاصوليا على شوية اكل طبيخ، يعني هتعملي في ثواني. بس اهم حاجة تبططي الكيس كويس علشان ما ياخدش يكفيكي معاكي بسرعة وانت بتعملي الاكل. الوقت انا عملت دولت وسبت شوية في الحلة علشان هحشي بيهم النهاردة. وشوية خضرة برضو، يعني قلت اعمل اكل النهاردة من التخزين برضو. بس في مفاجأة بقى هعملها لكم يا خراشي جميل. دلوقتي دي الطماطم بقى، دي الصلصة. بصراحة الشوية دولت عملوا لي شوية محترمين جدا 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 الحمد لله. دلوقتي خلاص بنعبي بقى ايه الكرنب اهوت في الاكياس، اخر حاجة بقى خلاص، واليوم انجز. ما شاء الله لما تحسي ان بيتك اتملى خير كده بتحسي بفرحة جامدة. يعني الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب، ديمها نعمة يا رب دايما علينا وعليكم جميعا يا رب. وبفلوس قليلة جدا، يعني ال3 كرنبات دولت كنت جايباهم ب25 جنيه. الطماطم دولت كنت جايبة التلاتة ب10، جبت 15 كيلو، يعني ما يكملوش 50 جنيه. الخضرة ب10 جنيه. السبانخ ب20 جنيه، يعني معلش في اللفظ مش فلوس. دي حاجات بسيطة جدا بالنسبة ان انت تلاقي بيتك مليان حاجات في وقت الغلا، في وقت مش موجود فيه الحاجات دي. هو دي ال3 كرنبات عملوا 6 اكياس، وبرضو حشت منهم مصفى مليانة كده علشان احشي منها النهاردة. عملت بقى شوية محشي مشكل بقى، كوسة على فلفل على كرنب على خس، حلة محشي مشكلة كده جميلة. هو دلوقتي خلاص الحاجة جهزت معانا، وطلعت البسلة كمان من الفريزر اللي انا كنت مخزناها عشان اوريها لكم. دلوقتي الخضرة اهي، وادي السبانخ وادي الكرنب وادي البسلة اللي انا كنت مخزناها من قيمة اسبوعين بالظبط. دلوقتي تمام الحمد لله يا رب انجزنا. طلعت بقى فرخة ونص من الفريزر، والمواعين طبعا زي ما انتوا عارفين مش مشكلة الحمد لله. اهم حاجة ان انا خلصت اللي ورايا وخلصت كل حاجة. ودلوقتي بقى شوف المفاجأة، ده قانون كنت عاملاه في البلكونة، اول مرة استعمله معاكم النهاردة.
اول مره يشتغل الكانون ده، يشتغل على حله المحشي اللي انتوا شايفينها ده. بس الحله بقت هباب بصراحه، بس دعكتها الحمد لله. كنت فرحانه بيه جدا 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 بصراحه وانا بشغله النهارده. دي البلكونه انا عاملاه في جنب البلكونه كده لوحدها في الهوا. ولعته بسيط كده وحطيت عليه الحله. وادي حله المحشي يا جماعه بعد ما استوت. واللي مشتركش يشترك معانا في القناه، والسلام عليكم.